السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق أزازيقة، كما عودناكم دائما بجديد. بعد ما شفتوا الجوردن اللي شفتوا الفيديو اللي فاتت، اليوم كتب ربي وجبنا لكم جوردن بليس اللي خرجت قوة الله يبارك. la couleur تاعها رايحة في الفانكي و toujours مخدومة كاع bois hêtre. درنا فيها la grandeur تاعها 2 متر 70، درنا فيها 4 بيبان منزلقه، ودوك تضربوا معنا لمحه ونشرحوها لكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه دوك نشرحها لكم ان شاء الله، وتكون ان شاء الله تنال الاعجاب. كما قلنا لكم la grandeur تاعها اللي درنا فيها 2 متر 70، العلو تاعها اللي درنا فيه 2 متر 20، درنا فيها 4 بيبان منزلقه، حاجة من نوع الرفيع. نبداكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات. تلفت خيرك يلا، 1 2 3 4 5، الله يبارك. الطاجيره تاعها درناها بال chromé، حاجة من نوع الرفيع. نروحوا لل milieu تاعها، ال milieu تاعها اللي درنا فيها 3 séparations plus deux côtés 5. هنا درنا وحده pour homme، وحده pour femme. هنا تجي طاجيره تاعك ثانيك تجي tringle، هنا كذا ومثليه. ال côté تاعها اللي درنا فيه 60 على جال les costumes les tailleurs باش ما يتكرفسوش الداخل خاوتنا. نزيدو نروحو للباب الرابعة. الباب الرابعة كذا ومثليه، فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا ثاني 5 طبقات، 1 2 3 4 5، خرجت الله يبارك. خاوتنا نزيدو نروحو les lits تاعها، les lits تاعها اللي درنا به l'encadrement مخدوم كاع bois hêtre. هنايا خدمناه ب skaï. Le petit dossier تاعها يخرج simple et bon، هاي لكم خاوتنا. و toujours l'encadrement مخدوم كاع bois hêtre و finition، وتشوف في la garde-robe ولا les lits خدمة وحده الله يبارك. نزيدو نروحو table de nuit تاعها. Table de nuit تاعها اللي درناها simple ودرنا فيها deux tiroirs، بسم الله، 1 2 حاجة الله يبارك. و toujours نخدمو بالرايه تركيه، حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا les lits تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، وكي نحسبو من table de nuit لل table de nuit يخرج لك ب 2 متر 70. بعد ما شفتو ال banquette تاعها نروحو la coiffeuse. La coiffeuse تاعها اللي خرجت style bureau، فيها 6 tiroirs، بسم الله، 1 2 3 4 5 6. تلفت خيرك يلا. كونا هذه جوردن بلوس la coiffeuse تاعها درنا لها un pouf spécial يخرج assorti مع la chambre، مخدوم بال bois hêtre، هنا مخدوم بال capitonnage، ماطا تاعو حاجة من نوع الرفيع. هنا درنا فيها قاعة زجاجيه في ال blanc، l'encadrement تاعو يخرج كاع bois hêtre. كيما عودناكم اثاث ثقة دائما بجديد. خاوتنا هذه جوردن بلوس السعر تاعها انا دايرينو 22800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا ان شاء الله هذه جوردن بلوس تكون نالت الاعجاب، كما عودتكم مع ثقة دائما بالجديد، وان شاء الله كونوا دائما عند حسن الظن تاعكم. خاوتنا ما تنساوش les bavettes خاوتنا، وان شاء الله هذا المرض ربي يرفدوا علينا هذا البلاء، وان شاء الله نعيشوا كما كنا. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله نكون دائما خفيف عليكم كما عودتكم، دائما نقول لكم بعد الكلام سلام.